معكم الاخت سادو سوميه، je suis maquettiste في la maison d'édition تاع Alternative Urbaine. حنا مختصين في المجال البناء والتعمير. الحجم المبيعات par rapport العام اللي فات ça va، هاد العام ماشي كيما العام اللي فات، واحد 20% هكاك زيادة. زدنا parce que خرجنا des ouvrages جدد، par exemple كيما هذا تاع CNL، recueil thématique يهضر على toutes les lois liées à l'urbanisme. Donc زدنا publiينا في les pages تاعنا، alors les architectes سمعوا به، اللي يخدموا في ال juridique تاني جاو لعندنا. مقارنة للعام الماضي ولا 2 ans passés ماشي مقياس النجاح، parce que كنا نخدموا اكثر من هذا العام. العام اللي فات كنا خدمنا، لو العام اللي فات خدمنا اكثر، mais هذا العام شويه، ماشي مقياس النجاح. الاسباب parce que زادونا في les imprimeurs، زادونا l'impression زادت، عندك تاع TVA تاني هذيك زادت، alors كلش غلا، c'est pour ça. وزيد تاني حنايا ال domaine تاعنا il est destiné تما غير les architectes، غير اللي في ال domaine اللي يجوا يشرو الكتابات تاعنا، ال public ما يقدرش يجي يشري الكتابات تاعنا.